تفتكر موقف حصل لك كنت فيه صاحب حق وكمان ضحية ومظلوم، لكن الشخص اللي قدامك قدر يقلب الموازين وطلعك انت اللي غلطان وحولك لمتهم. ومش كده وبس، ده كمان فضلت بعديها تحاول تراضيه علشان ما يزعلش. لو ده كان حصل معاك احب اقولك انك اتعرضت للتلاعب النفسي. النهاردة هكلمك عن موضوع ممكن تكون انت بتعيشه دلوقتي من غير ما تعرف. ايه هو التلاعب النفسي وازاي تكشف الشخص المتلاعب وازاي تحمي نفسك منه؟ هو ده موضوعنا النهاردة على لوجيك بلس. توماس إريكسون خبير نفسي سويدي الجنسية، وهو مؤلف كتاب محاط بالمرضى النفسيين. بس اللي عايز اوضحه في الاول ان النسخة الاصلية من الكتاب قبل ما يترجم بالعربي مش مكتوب فيها لفظ مرضى نفسيين، لكن مكتوب فيها سايكوباتيك او الاشخاص اللي عندهم صفات سايكوباتية. وعشان لفظ سايكوباتيك ممكن يكون معقد ومش معروف غير للاطباء النفسيين او للناس اللي على درجة عالية من الثقافة، او ممكن تكون لاسباب تجارية، فالمترجم استبدلها بجملة المرضى النفسيين. وطبعا الفرق ما بينهم كبير. المريض النفسي بيعاني من قلق واضطراب بيأثر على مزاجه وتفكيره، انما الشخص السايكوباتي هو شخص معدوم الضمير والمشاعر وبيستمتع بأذية الآخرين عن عمد. الشخصيات دي حقيقية وموجودة حواليك في كل مكان، لدرجة انهم ممكن يكونوا بيأذوك بالفعل وانت ما تعرفش، وبتبقى محتاج سنين طويلة علشان تقدر تكتشفهم، لان الناس دي بتضرب من غير ما تشوفها وبيكونوا عارفين كويس تأثير ضربتهم عليك هيكون ازاي. الكاتب بيحكي عن تجربة شخصية حصلت معاه، وهو ان كان في واحدة من معجبينه كانت بتبعت له رسائل علشان يساعدها انها تبقى كاتبة، وعشان معجبينه كتير فما كانش عنده الوقت انه يرد على كل الرسائل دي، فقررت تنتقم منه. وبالفعل قدرت توصل لخطيبته وفهمتها ان في بينهم علاقة، وبدأت تهدده وتشهر بيه، وده اللي خلاه يضطر انه يتصل بالشرطة ويبلغ عنها. واثناء التحقيق معاها اكتشفوا انها بتكذب بطريقة احترافية جدا، وكمان عندها اصرار غريب على الكذب، وكمان اتهمته بانه بيطاردها وانه حاول يتحرش بيها اكتر من مرة. ولما فتشوا في الكمبيوتر بتاعها لقوا رسائل التهديد اللي كانت بعتها للكاتب، وانه مش اول واحد تعمل معاه كده، وانها تسببت لمشاكل كبيرة لكتاب تانيين. وهنا اكتشف الكاتب انها مش مريضة عقلية، وانها فاهمة كويس هي بتعمل ايه، وقدرت لوحدها تتسبب في اذية ناس كتير ومن غير ما تحس بذرة ندم او بتأنيب ضمير. وهنا الكاتب بيوضح ان عدد الاشخاص اللي عندهم صفات سايكوباتية حول العالم هم حوالي 2% من البشر. ولو كنت شايف ان النسبة دي بسيطة، فالكاتب بيديلك مثال عشان تعرف خطورة الموضوع. لو في قطيع من الاغنام عددهم 100، بس في وسطيهم 2 ديابة، الاتنين ديابة دول سهل جدا انهم ياكلوا القطيع بالكامل، وان ال2% ده رقم خطير جدا ممكن يتسبب في انهيار الكوكب، ودي مش مبالغة. واللي بيأكد كلامه دراسة اتعملت على القادة والرؤساء، قالوا ان واحد مثلا زي هتلر اللي تسبب في موت ملايين البشر في الحروب والمحارق الجماعية، وكمان وينستون تشرشل رئيس وزراء بريطانيا في الحرب العالمية التانية هو كمان كان عنده نفس الخلل النفسي اللي كان عند هتلر. فتخيل 2 عندهم خلل نفسي في أماكن مختلفة في العالم كانوا ممكن يتسببوا في تدمير الكوكب بالكامل. المختلين نفسيا بيفهموا عواطفك كويس جدا، بس مش علشان يتعاملوا معاها، لا، عشان يعرفوا يستغلوها ويلعبوا عليها. وكمان هم شاطرين في اكتشاف نقط ضعفك وبيعرفوا يستغلوها كويس لصالحهم. المختل مش بيقدر يهاجم الأقوياء، لأنه زي المرض، كل ما تكون مناعتك قوية كل ما هتقدر تكتشفه وتتغلب عليه، والعكس. ومناعتك هنا هي تقديرك لذاتك وثقتك في نفسك. في نظام اسمه نافذة جوهري لتحليل الشخصية، واتسمت بالاسم ده على اسم 2 علماء نفسيين هم اللي ابتكروا النظام ده. والنظام ده بيساعدك انك تفهم علاقتك بنفسك وعلاقتك مع الآخرين، وهو عبارة عن 4 مربعات. أول مربع وهو مربع الميدان أو المنطقة المفتوحة، وهي الحاجات اللي أنا أعرفها عن نفسي والناس يعرفوها عني، زي اسمي وصفاتي ومستواي العلمي. وطبعا كل ما المساحة دي صغرت كل ما بيقل وعيك بنفسك ويضعف تواصلك مع الآخرين. والمربع التاني هو المنطقة الخفية، وهي الحاجات اللي نعرفها عن نفسنا وبنخفيها عن الناس، زي ظروفنا المالية واتجاهاتنا السياسية وغيرها. وكل ما المنطقة دي قلت بيكون أفضل. والمربع التالت المنطقة المجهولة، وهي الحاجات اللي لسه ما اكتشفتهاش في شخصيتك، زي مهاراتك وشجاعتك. وكل ما كانت المنطقة دي أصغر كل ما قدرت تفهم قدراتك أكتر. والمربع الرابع والأخير هي المنطقة العامية، ودي حاجات الناس ممكن تشوفها فينا لكن احنا مش بنشوفها في نفسنا، زي مثلا انك تكون بطيء في شغلك، بيكون الناس اللي حواليك كلهم واخدين بالهم من الموضوع ده لكن انت مش حاسس بكده. وطبعا كل المنطقة دي ما قلت بيكون أفضل لصاحبها.
لازم تعرف ان المختل اللي بنتكلم عنه النهاردة بيستمد قوته من درجة علاقته بيك. يعني المختلين دول لو كانوا في دايرة المعارف والأصدقاء والزملاء وشريك الحياة بيكون تأثيرهم أقوى عليك وممكن يسبب لك ضرر كبير. والكاتب بيقول إن العلاقة أو الحب مع مختل هو شيء صعب جدا، لأن منطقة المشاعر عنده مش شغالة، فبتكون كل تصرفاته عبارة عن تمثيل في تمثيل. هو ما عندوش مشاعر ليك ولا لغيرك، باختصار مش بيعرفوا يحبوا، فبتكون انت بالنسبة لهم مشروع او صفقة عايزين يطلعوا منها بأي مكاسب، فبيفضلوا يكسروا فيك سنة واتنين وتلاتة لحد ما يوصلوا لغرضهم وبعدين يسيبوك. وبيتكلم عن زميل العمل المختل، هو شخص دايما مبتسم، بيحاول دايما نصب الفخاخ للناس الجديدة علشان يظهر على انه انسان جميل وبيساعد كل الناس. لما الناس بتضحك هو مش بيبقى فاهم الناس بتضحك ليه، فبيحاول يعمل عملية محاكاة للضحك، فبيبان ان الضحكة مزيفة. هو اصلا ما بيعرفش يضحك، هو ممكن يبتسم، ممكن يبقى كيوت، وده اللي بيديله شوية جاذبية، لكنه لا بيحس بحب ولا بسعادة ولا حتى ممكن يفهم انت مبسوط ليه. وهو ده اللي غالبا هيستغلك ويسرق افكارك ويدمر سمعتك. الكاتب بيتكلم على 4 أنماط من خلالهم تقدر تفهم نفسك وتشوف انت مين فيهم، وكمان عشان تقدر تداري المناطق الضعيفة اللي في شخصيتك علشان ما يقدرش حد يدخلك منها. أول نمط هو السلوك الأحمر، وده هتلاقيه مركز معاك قوي، عنده شموخ، حركاته سريعة، بيحب الشغل وعايز ينجز كل المهام، وبيكون شخص حاد في بعض الأوقات ومندفع. ممكن الناس تشوفه إن شخص مختل وغير مهذب، لكنه بيكون شخص عادي ودي طبيعته، وغالبا الناس الانفعاليين بيكونوا أشخاص طيبين، فما تحاولش تفهمه غلط وتفتكروا إنه مختل. تاني نمط هو السلوك الأصفر، وده بيكون شخص منفتح، بيحب الكلام والهزار ومش منصت، يعني بيتكلم أكتر ما بيسمع، وعنده قدرة على الابتكار وغير منظم ومش بيحب الوحدة. ممكن يخلق فكرة جامدة جدا لكنه مش بيكملها وبيزهق بسرعة، ودي نقطة ضعفهم، والناس بتشوفهم مش منظمين وفوضويين. السلوك الأخضر بيكون شخص سلس، مش بيحب المشاكل وبيحب يكون في حد غيره بياخد القرارات. ممكن تفتكره ضعيف وملوش رأي، وده مش صحيح، هو بس مش بيحب يدخل في صراعات، ودي نقطة ضعفه، والناس بتشوفه ضعيف وما عندوش شخصية. السلوك الأزرق، وده شخص محايد، بيهتم بالتفاصيل جدا وبيحب يدقق في كل حاجة، نادرا لما بيضحك، مش بيعرف يعبر كويس لأن بالنسبة له المضمون أهم من الطريقة اللي بيعبر بيها، وعنده هوس بالكمال ودايما بيعصب الناس اللي حواليه. أي شخص ممكن يكون عنده أكتر من لون أو أكتر من نمط، لكن الإحصائية بتقول إن 80% من البشر عندهم لونين، و5% عندهم لون واحد، و15% عندهم 3 ألوان. التلاعب هو جزء لا يتجزأ من الحياة الاجتماعية، وهي محاولة تغيير المواقف وتزييف الحقائق بدافع المصلحة الشخصية. الشخص المتلاعب بيستخدم أساليب كتيرة للاحتيال علشان يغير سلوك ضحيته ويخليها تخضع لمطالبه. وعشان تتجنب إنك تتعرض للتلاعب، الكاتب بيعرفك المحركات اللي بتأثر على أي إنسان واللي ممكن أي مختل يدخلك منها، ولخصها في 4 حاجات، أو زي ما بيقول عليها القوة الدافعة، وهما الحب والجنس والسلطة والمال. فانت لازم تعرف ايه هي دوافعك عشان تعرف انت نقطة ضعفك فين. الكاتب بيقول ان اهدافك لو كانت غير كسب المال والسلطة، فرصة تعرضك للخداع بتكون اكبر. الخلاصة، ما تخليش الدوافع بتاعتك تبان في مربع الميدان، يعني ما تخليش الناس تشوف انت ناقصك ايه او نفسك في ايه، لانه وقتها الناس العاديين هيشوفوا ده ضعف، والمختل هيشوفها ثغرة يقدر يدخلك منها.